بسم الله أصلت على زين زين أجد الحسنين أصلت على القليب لذب تحية المسجد على وصلت ركعة اثنين تيل السيراجين اللي نجمة في الدج وقذب تنفل الجرارة كيف مهو يحرت مدين جي الصيف متين مدين جات وفول رافدة غير نقيب الفرخ ونمل ولقت المسكين رفود السائلين جمع زادك ورحل من غضب راك ذاك السالة اللي كل وقت يسوى مئتين قالوها العارفين وقيل بقى في المزايدة فلاح مطرح في البحاير والبساتين ولادو مكرومين مطمر وذر قاعدة البخلة مقدة وفايدة ياك هما حيين ولادهم مغبونين عمر البخيل ميدير فايدة الناس اللي عبدوا الله راه في الجنة مرضيين نازع عليين البخلة في النار واقدة طريق الصالة يا لطيفة تجبر له شي خشين لا نور عليه حزين الغوبة شا عنده معقدة طلع حسبت عمرك هادير كل نهار بيوجهين مدى جمعتي من دين عيا القوم المعمية فين صدى شحال بغيتي تخلص يا قنطر ولا قنطرين ما تنكرمو للدين عياك ملوك الحق عليك شاهدة اما غا يفضح فيك الا وصلتي لسيد عزرايل هيا تساريك الدين توب المولى وعبد من غضا تفكرها يا راسي تفكرها يا غافل تفكرها يا مغرور في يوم تكون تزعلو تنين بعضامك مسبولين شوفة عندك بالموعدة هكا تشوفي وليدك ما تسيبش تحزو بيدين دموعك مقرونين من الفرق دمع مهودة كتحرر العيشة الروح كيقبضها عزرايل تمشي للفريقين الجنة والنيران واقدة كتبقى ذاتك لسا تصلح ولا تحزين رفدوها الدفانين جابوها للروضة مقودة صلي وعلى النبي أرى صلاة وتفجي الهوال نفع في ضيق الحال في يوم الزلزلي دينا للجنة مع الصادق رسول الله وكاتب قاداتك لسا تصلح ولا تحزين رفدوها الدفانين جابوها للروضة مقودة ردوا عليك اللحد والتراب ومستدليمين عظامك مزحومين ما تتحرك ذاتك باردة شو صحاب السؤال هاي رجعوا الدفانة هاي ولوا الدفانة بقيتي بوحدك الفراق حزين لحن عليك حنين سيدي يا ربي والملوك شاهدة يجو صحاب السؤال يجو صحاب السؤال تبغي تهرب ما تجبر فين فعالك مكتوبين جابوهم في ورقة مجردة ويجيو الملائكة ويجيو صحاب السؤال تبغي تهرب ما تجبر فين فعالك مكتوبين جابوهم في ورقة مجردة منك عدو الشهود منك عدو الشهود قولي شهدوا عليك العينين كنتي تنظر في الزين محارم والنية الفاسدة شهد عليك الجلد ياك يشهدوا عليك الودنين يدين مع رجلين جوارح جملة عاد وعدة يشهد عليك الجلد ياك يشهدوا عليك الودنين يدين مع رجلين جوارح جملة عاد وعدة أغفل يا ودي وقول رحنا يا مغرورين غفل يا راسي وقول رحنا يا مغرورين فين لك فين وفين الموت علينا ما محيدة السال لي سمعوا لي بقول ليهم درتو شعوين راكم مسافرين لا تسحبوا الدنيا خالدة عوينك هي الصالة وكون على اليتيم حنين صدق على المسكين جمع لا تطلوش من غضار
كريم بيان بيداف ومه بالذكر سبحان الواحد لكبر ليس يا ولينا من رحمة طلت سنين نطني في صلاة طعام محمد سيد البشر نجاب الدين مشتر محمد صاحب الرسالة من بيحنا مؤمنين بعد صلاة الرسول وسغى القولية كل من حضر قصيت شارب للخمر هو واللي دايره هو نفسه وعصى الوالدين شيطان وغربي وغوا وشرب من كاس الخمر مرا عليلة للقبر مدار الموت في كتاف وشيطان وفات نفتين مدار الصيد النبي والآية قالت في السطر في الوالدين لا نهر سيدي ربي وصى عليهم وانت غافل يا حزين قصت ولد في زمان النبي مولوع بالخمر شرب في الليل بالستر ساكن في دارهم هو وامو البيوت فارقين نادت ميمتو توضى وتصلي عند الفجر شافت الطفلة وكر قالت ولدها مريض زادت سمعاتو غير كاينين دخلات عليه صابتو يكب من القرعة ويسكر قلعتها ليه بنطر ونظر شهاد ظالم وعمال ميمتو لعين عاود ترشا اخرى ريب ليها لسنان من دغر ساكر والو ما شعر وين المسخوط هذا ماشي هذا هو المسخوط والمسخوط ماشي اللي كيضرب والديه ويشلخهم المسخوط هو اللي يشوف فيهم وما هذا كيتسمى لا جنيور تاع المساخير كيعطي البرميات للمساخير مشات لبيتها ونعسيت وقالت ولدها خسر ما هو ولدها الا كفر سختها يجري عليه ما طال الدهر وطالت السنين رغبها ما بغيت تسمح له ودموعه كالمطر واعطى راسه لقفر قال انا عصيت ما نهرب للرب الحنين شق سد الجبل ودار الخلوه من الحجر يعبد ربي بلا قدر هو سجد سمع الملاك يقول يا فلان ربي ما قبل ليك لا صلاة ولا صوم الظهر لو نتعبد طول عمر جنة ربي ما يدخلها غير اللي طاع والدي تمن هو يد المدينة عند امو يا اللي حضر قطع يديه بالصبر قالت له كيف خسرتي هاسختها عليه دين جلس مهموم قال يتحرق في الدنيا هنا خير جمع الحطب والجدر حضر للزوب يا حماها ورجع لميمتو في حين منين انا عصيت دخلت عليك بصيد لبشر شوفيني غير بندر مشات معاه قال لي ها دخلت عليك بالامين منين دوزي رضي عليا عنا قمو على الصدر جري على الزوب يا جهر حنت كوبيتها جات تشد وطاحوا معانقين نزل جبريل عند الطهار صلوا ربي بالخبر حكى للنبي الامر خرج النبي صيفت صحابه وخسلام الوالدين اتقدم الرسول الزوبيا وقراتها بالجهر نادت المرا بلا بصر ترى تبارك نادي الولد بيدي صالحين طلحوا من رسول المدينة شنعت الخبر برضات ميمتو ضفر رضات الوالدين هيا لسلامكم الهدين رضات الوالدين هي السترة وتزيد في العمر في الجنة تبني قصر اطيع الوالدين ديما وجهو بالعباد زين